أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. نورا نهدي به من نشاء من عبادنا
الله حبيبي الجليل. ما شاء الله. يا كمال كمال كمال. الله ما شاء الله. غوثي غوث. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. حميم والكتاب المبين. ما شاء الله. ما شاء الله. حميم والكتاب المبين. إنا جعلناه قرآنا عربيا. ما شاء الله. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. ما شاء الله يا شيخ كمال. ما شاء الله. وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم. الله ما شاء الله. الله الله. أفنظر